السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بحلقة جديدة وطبخة جديدة سريعة كتير بتحبوها. هي رز فول مثل رز بازاليا، سهلة كتير. شلون نساويها؟ هذا فول أخضر مفرز. فشو حنساوي؟ أول شي نغلي المي، نحط لهم شوية سكر. هيك ماما بتساوي، الله يحميها ويحمي لكم أمهاتكم وآبائكم، يحمي لكم إياهم كلهم، يرحمنا ويرحمهم يا رب، قولوا آمين. فبنحط سكر بالمي المغلية وبنسقطهم جواتهم شي 5 دقايق حتى يطروا ويحلوا. فهي نحطهم هون هلا شوي شوي، ديروا بالكم. نخليهم 5 دقايق مي مغلية مشان ياخذوا كمان من الطعمة الحلوة، بيحلوا. شايفين شلون؟ هلا بس يخلصون بنطلعهم بنحطهم بصحن، بنفضي الميات. بعدين عنا 200 جرام لحمة مفرومة بنقليها بشوية زيت، نحط لها ملح وبهار. بعدين بنجيب عندي 3 كاسات رز قصير، نعقته غسلته صولته وقمت منه المية البيضة تبعه حتى المي صارت صافية. شايفين شلون؟ تضيفها للحمة وشي دقيقتين تانيات، بحط عليها شوية قرفة وجوز الطيب شوية صغيرة. بعدين بحط عليهم الفولات. كل كاسة رز بدها كاسة ونص مي للرز القصير. بنحط لها ملحة، نغطي عليها ل20 دقيقة. مثلها تماما البازاليا، رز البازاليا مثل رز الفول. عوض الفولات حطوا بازاليات، بس ما بتغلوها هالغلية هي مع السكر قبل، هن لحالهم حلوين البازاليات وخضر. فهدول ديك البازاليات رأسا بتحطوهم مع الرز واللحمة والميات ل20 دقيقة. هلا خلصوا، نطفي تحتهم، نقيمون. نحط 2-3 زيت، نحط اللحمات، شوية ملح، فلفل أسود شوية. نخليها لشي 5 دقايق على نار وسط. نحط الرزات، نحط شوية قرفة، شي ربع معلقة صغيرة، طبعا وقت نضيف المي بدنا ندوم ملحها ونظبطه للملح إذا صدت الحاجة. أنا حاط لها شوية جوز الطيب. نحط الفولات مع هون، و4 كاسات ونص مي. نحط لها شوية ملح حكى ما تركون، شي معلقة أو معلقتين صغار. هاي 7 بهارات مشان النكهة. هلا بس لتغلي المي بنوطيها للنار على أقل شي وبنغطيها ل20 دقيقة، وبنقلي شوية صنوبر أو لوز مشان نحطها على وش الطبخة وتخلص. بنحطها بصحن تقديم إن شاء الله، وشي بياخد عقل إن شاء الله. بهالحالة بتكون خلصت الطبخة، وبنقدمها قدام صحن لبن وسلطة، شي بياخد عقل. إن شاء الله تعجبكم. تدعونا، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.